السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ هانيين بخير، لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. شحال هادي ما درت لكم les vidéos، سمحوا لي الزيونات ديالي غبرت عليكم شوية. ايوا اش غنقول لكم كبيدات، امني ما كنلقى ما نحط، من الاحسن ما نحط والو، كاينه ولا ما كايناش، حتى تكون شي حاجة اللي زوينة، شي خرجه، شي حاجة شريناها، شي مناسبة، عاد نحطوا لكم فيديو، ماشي كل نهار كل نهار. ما علينا، هذا الفيديو هذا اختي فيه التحضيرات ديال العيد اولا التجهيزات ديال العيد. هذا كما كتشوفوا جاو عندنا هاد الجوج ديال الفلبينيات للدار. صراحة راجلي اللي حجز، ما كنتش عارفه انا، هو اللي حجز ب10 ايام قبل، وعاد جات يا اختي جاتنا النوبة. راكم عارفين هنايا صراحة في الامارات ملي كيكون العيد، اي عيد صراحة كيكونوا الصالونات عامرين، و déjà طرات ليا في داك العيد اللي فات ديال رمضان. صافي تندخل الصالون كنلقاه عامر، كنتقام يا اختي وتنخرج. دابا جاو عندنا للدار كما كتشوفوا، فلامينغو كما كتشوفوا البنات، ودرنا pédicure manucure انا واختي. صراحة الخدمة ديالهم غزاله ما شاء الله، كيخدموا مزيان، déjà هما راه كيفهموا بزاف في هذا الشيء هذا. في الاول كما كتشوفوا يعني les étapes، حاولت انني نصور لكم غير شوية وصافي، ما بغيتش زعما نشد كلشي. اكثرية شديت يعني مني كانت كتصاوب ليا الضفيرات ديال رجلي، اما يديا ما شديتهاش بزاف صراحة، عييت وجالي الجوع البنات، راكم عارفين هادشي كياخذ الوقت، خصوصا الا كانت السيدة كتخدم من نيتها ماشي كتزرب عليك، راه كياخذ الوقت راكم عارفين. المهم نقات ليا ضفاري وكلشي، ودارت لي massage ديالهم زوين صراحة، الفلبينيات خطير. كتحسي بواحد الراحة منعشه. بالنسبة للون اللي اختاريت صراحة انا كنت دايرة permanent مصاوباها بوحديتي في الدار، حيت عندي انا هادشي كامل. غير اختي بغينا شوية راجلي مسكين بغى يدلعني مسكين، الله يحفظه يا ربي ويخليه ليا. قلت لكم راه عندي كلشي في الدار، هادشي كامل عندي، حتى من le gel عندي في الدار. بالحق ملي كتكون كتصاوب لك شي وحده professionnelle كتكوني à l'aise وكتكوني صراحة مرتاحة وبزاف ديال الحوايج، وكتخدم لك بشوية عليها. المهم اختاريت انا هذا اللون هذا، درته في رجيلاتي، هو pink بحال الباج بحال ال rose بارد. مهم ما عرفتش كيفاش نشرح لكم اللون، ولكن واحد اللون غادي لل pink خطير. بالنسبة هنا للضفيرات ديال يدي البنات، بعد ما نقاتهم وكل شيء درت فيهم الاحمر اولا plutôt درت البوردو. هانتوما النتيجة، شوفوا كيفاش الرجيلات كيبانوا والصبيعات كيبانوا نقيقين. درت الاحمر كما كتشوفوا في يديا صافي، و كما كتشوفوا هذه البداية. خليكم معايا في الفيديو. بدات نبارطاجي معكم القفيطين اللي خديت كما كتشوفوا، ها هو خديته في الكحل عرفتي راه كيفاش جاني البنات، راكم عارفين مع شعري زعر ناري جا فن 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 فن، كيبان لك simple وعادي، ولكن هو راه خطير، ودايرين فيه الحزيم ديالو كما كتشوفوا، فيه هاد اللعيبات وفيه حتى هنايا. خديت جوج، خديت لي انا الكحل، واختي حتى هي خدات بحالو في الزرق، انا غادي نجيبو تشوفوه. حتى الزرق حتى هو قيستو جاني واعر. المهم هادو لبسوهم المهم انا غادي نلبسو صراحة، انا ما عرفتش اختي واش هتلبس ديالها ولا لا، mais انا غادي نلبس هذا في الصباح ديال العيد ان شاء الله، العيد الكبير ان شاء الله يا سيدي يا ربي. واكيد غندير لكم فيديو نهار العيد، كونوا هانيين بارطاجي معكم الاجواء ديال العيد في الامارات. اختي انا غندير كلشي ان شاء الله باذن الله، احيانا الله كلشي غادي نديرو، شواط الراس وكلشي داكشي اللي كنت كندير في دارنا غنديرو هنا في داري. المهم خليكم معايا البنات باش نمشي نجيب ديال اختي باش حتى هو تشوفوه. ايوا ها هو الزرق البنات، شوفوا كيفاش داير، ها هو هادشي. عرفتي راه كيفاش كيجيو خطيرين. شوفوا البنات برك عليكم داكشي المشارجي، والله القسم الا شي حاجة simple وفيها هكا شي زواقه هكا خفيفة كتجي غزاله وكتجي هماويه كتجي فنه فنه صراحة. الله البنات هانتوما الزرق والكحل هادشي فنين، خديناهم من عند واحد السيد. المهم لقيناه غير في تيك توك وكومونديناهم ووصلونا. كوموندينا شحال من حاجة، mais انا كنوريكم دابا داكشي ديال العيد، داكشي الاخر اللي ماشي ديال العيد ما كاينلاش. مرة اخرى شفتوا البنات واعر. نبارطاجي معكم هاد les cadeaux اللي جاب ليا الزوج ديالي. المهم كل مرة نبارطاجي معكم حاجة صافي. دابا نبارطاجي معكم بلاغي والصنادل مرة اخرى نبارطاجي معكم الشيء الاخر صافي. يلا انا علاش نبارطاجي معكم دابا هاد البليغات وهذا؟ باش نوريكم البلغه اللي غادي نلبس مع القفيطين ان شاء الله نهار العيد. المهم اول وحده شوفوا بعدا هادي كتجي classe مع العبايات، كتجي زوينة راها في الباج. كاينه هادي، انا راه كل حاجة حاطه لكم منها فرده. كاينه هادي، شوف انا مزوميه كيبانوا كبار. كاينه هادي في الكحال، هادي انا راه عندي في الباج في هاد اللون هذا، ومرتاحه بزاف بزاف. وراجلي جاب لي اللوان ديالها، الكحال، ال pink ديالها، هاد الشويبه هذا كما كتشوفوا. جاب لي هاد البليغة هادي، شوفوا كيفاش دايرة، هادي ديال الهنود، كتلبس مع العبايات كتجي خطيرة. شفتوا؟ بالنسبة للبليغه اللي غادي نلبس مع القفيطين هي هذه البنات، هذه كتجي واعرة، هذه كتجي خطيرة في اللبسه، كتجي خطيرة يا البنات في اللبسه. plat راه كما كتشوفوا راه plat. هاد الصنيديله هادي، هاد الصنيديله الزواقه ديالها بحال هاد البليغة هادي، هي صنداله. شفتوا زوينين ما شاء الله. وكاينه هادي Hermès زوينة في ال marron، كاينه هادي في الكحل، شفتوها هادي في الكحل. donc انا غادي نلبس هادي البنات في الدار. عندكم تصحابوني نلبس القفطان ونخرج بحال شي وحده قالوا لا صغرتي، لا غير في الدار. البنات من بين التحضيرات ديال العيد صاوبت المسمن عرفتي باقي سخون، انا درتو هنايا باش يبرد. ولقيتوني غادي نمشي نقوش ان شاء الله، نصاوب ندير الحنة. و دايرة كرواسه، صاوبت كرواسه راهي كتخمر غير طيب ان شاء الله ونبارطاجيها معكم. ما عنديش الوقت انني نبارطاجيها معكم من الاول حتى الاخر. راكم عارفين الطبخ راه ما كيتشافش وحتى حاجة ما كتشافش، فعلاش غادي نعذب راسي في التصوير باش نبين واحد الحاجة اللي اصلا ما غادي يشوفها حتى شي واحد. donc كنبارطاجي معكم غير النتيجة وصافي. ومازال ندير شحال من حاجة صراحة في العيد. المهم دابا انا حيدت عليا مسمن قبل ما ننقش، نمشي ندير الحنينه انا واختي، ومنين نوصل للصالون نعاودو نتلاقاو. هما كبيدات الحداقه بالزربه صوبت فقاص ديال الكركاع، ها نتوما دخلتو يتحمر كما كتشوفوا البنات. ايوا يا اختي راني خدامه، قولوا راني ما خداماش، خدامه كندير اختي الباروك ديال العيد. هانتوما البنات، هانتوما يا اختي الحداقه، درت البغرير يا اختي البغرير شوفوا كيفاش داير ما شاء الله، صدق ليا جا زوين تبارك الله، لا ما شاء الله. شفتوا؟ يلا يلا نشوف شي وحده تتقول لي ما حادقاش ما حادقاش تقول لي ولا كنتي انت حادقه اختي صاوبي البغرير، ما كيصايبوا البغرير غير لالياتي ومولاتي. اييه باش يصدق لك البغرير خصك تكوني professionnelle. اي يا اختي بغرير وما ادراك ما البغرير. والله البنات الى البغرير الا صدق لك عرفي راسك راكي معلمه. خليكم معايا كبيدات. هذا بالنسبة للحنه، مشيت يا اختي للصالون انا واختي، لقينا الدنيا ماشي عامره، الدنيا مبلوكيه والله العظيم. الناس واقفين والناس جالسين كيحنيو والناس شادين الصف. عرفتي وهي ضرب ليا واحد الفكره، قلت عرفتي اش غادي ندير، غنمشي اختي ناخذ حنة واجدة وناخذ السكوتش ديالهم حتى هو واجد، ونمشي للدار ونصاوب راسي شوية عليا، وراه كتبقى حنة. صافي داكشي اللي درت. ها نتوما البنات، ما تتبانش مزيان في الكاميرا، عي الباروك شفتوها. ودرت حتى رجليا يا اختي، رجلي اللي خرجوا صراحة زوينين، اما يديا داك السكوت شوية عذبني ما كيلصقش مزيان. المهم ما علينا، الحنة ودرناها. ايوا صافي البنات. المهم اليوم راه عرفه، اللي صايم الله يتقبل ليه يا ربي، الله يسهل على الجميع وعواشركم مبروكه، ونتلاقاو ان شاء الله في نهار العيد ان شاء الله. حنا راه عندنا العيد نهار الاربع ان شاء الله يا سيدي يا ربي. عواشركم مبروكه، يدخل عليكم العيد بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي. وتا نهار العيد وتشوفوني ان شاء الله. صافي، يلا bye bye عليكم.